الخير متابعين. هذا عندنا كنتور ابو الاربعة، كل باب واحدة، الخارج مالته 5 مليم صاج طبيعي، وداخل صاج 4 مليم. تفاصيله، نجي الى تفاصيله. الظهر مالته راح يكون چرچوبه بهالصوره، چرچوبه دفن، مو تصير هنا تشلب، لا، تدخل داخل الكنتور، ويعتمد على 4 ترايش. دمار طبعا اذا تشوف بتناسق ويا الابواب، نفترض من الابواب للصفحه. هذا عندنا كل خانه عندنا مقسمة حسب رغبة الزبون، 3 طبقات ويا الارضية 4، وهاي هم نفسها 3 طبقات ويا الارضية 4 طبقات. صاج كليته مكبوس كبس. هذا بلوك القبر مالته. هذا خانه بوري تكون، حتى الكيلو النوعية جيدة. قفايس ينفك أكثر من مرة وينشد، وهذا هم 3 طبقات ويا الأرضية 4. وقلنا الدمار ناسقناه بشكل واحد يفتر من الأبواب إلى الصفحة. قياسات ارتفاع 2 متر، الغمج مالته النزال 60 ستندر، العرض مالته 2.44 متر، يعني 2.5 متر بالمفهوم. أي استفسار الرقم موجود، تقدر تواصلنا على الواتساب وتحجز وكافة التفاصيل، وكل الهلا بيكم.